Hello everybody, how are you today? I hope everything is good with you. So today إن شاء الله we are going to start with the revision of our unit. So I want you to open your student's book first at on page 57. نفتح كتابنا ال student book صفحة 57. بيحكي لنا هون بدنا نستخدم طبعا ال obligations، ال have to وال has to وال can وال can't وال don't have to وال doesn't have to. نيجي نقرأ هاي الفقرة سوا عشان نقدر نحلها بالشكل الصحيح. Rules aren't only for games. يحكي لي القواعد، شنو rules؟ القواعد مش بس للألعاب. You have to، يجب عليك أن follow rules، تتبع القواعد to drive to، لازم تتبع القواعد عشان تسوق. First of all، أولاً، you have to have a driving license. أول إشي لازم يكون عندك رخصة سواقة. In some countries، ببعض الدول أو المناطق، you must also take a test on the highway code. بحكي لنا ببعض الدول بيكون لازم أو إجباري إنك تاخد يعني اختبار، أن يتم اختبارك على الطريق السريع. Once you get your license، أول ما بتحصل على ال license، الرخصة تبعتك، you have to، يجب عليك أن تتأكد إنك عم بتسوق بحذر وأمان. Drive safely، drive safely. Drive معناها يسوق وهي مش drive. Safely بأمان. For example، على سبيل المثال، you don't have to stop at an amber light. يعني مش ضروري، ها كلمة don't have to معناها مش ضروري، مش ضروري توقف لما تكون الإشارة عندك لونها orange، الضوء الأحمر، الضوء البرتقالي. مش إجباري إنك توقف، بس مش إجباري إنك تمشي، فبقول لك مش ضروري. But you can't go through a red light. ممنوع ومش لازم إنك تعبر الإشارة حمراء. هون فيها قانون، فيها معاقبة، ومش مسموح، فهي رح تكون can't. If you see a green light، إذا بتشوف الضوء الأخضر، أنت بتستطيع، ها مش ضروري، لا، أنت تستطيع إنك تسوق. But be careful، لازم تكون حذر. There might still be people crossing the road. ممكن يكونوا في ناس لسه عم بيقطعوا الشارع. Okay. You can't go over the speed limit. أنت مش، لا يعني مش مسموح لك إنك تتجاوز السرعة المحدودة. You have to wear your seat belt at all times. لازم تلبس حزام الأمان. Seat belt معناها حزام الأمان في كل الأوقات. Now let's move to page 58، صفحة 58. يعني هي عبارة عن short paragraph. نحكي لنا هون: The students in our group are 13 years old. الطلاب يلي بالمجموعة تبعتنا أعمارهم 13 سنة. There are six people in our group. بيحكي لنا هون إنه في عنا 6 أشخاص من المجموعة تبعتنا. We don't spend، لا نقضي، شو يعني spend؟ نقضي. Much time، الكثير من الوقت، watching TV. ما بنقضي طول وقتنا بس عمالنا بنشاهد التلفزيون. We all watch about an hour of television a day. يعني هم بيشاهدوا التلفزيون لمدة ساعة باليوم فقط. So we all watch about، كلياتنا بنشاهد حوالي 7 hours، 7 ساعات من التلفزيون بالأسبوع، a week. We all play lots of sports. نلعب الكثير من الرياضات. We play tennis. نلعب تنس، basketball, volleyball and table tennis. Some of us enter competitions. يعني معظمنا بيدخل بالمنافسات، competitions، منافسات. We all like sports very much. كلياتنا بنحب الرياضة كتير. We also have lots of hobbies. Hobbies معناها هوايات. شو هوايتهم؟ We collect stamps، بنجمع طوابع، coins عملات، badges اللي هي البطاقات، and we also do lots of activities for charity، يعني كتير بنعمل نشاطات للجمعيات الخيرية. One of us has a pen friend. يعني pen friend صديق بالمراسلة. صديق بالمراسلة يعني ما شافوا بالواقع، ما بيعرفوا بالحقيقة، بس بيحكوا مع بعض على الواتساب، ماسنجر، بدون ما يشوفوا بعض. From England، من إنجلترا. We like reading, playing computer games, singing, and playing musical instruments. يحكي لنا هون إنه كلياتهم بيقرأوا، بيلعبوا computer games، بيغنوا singing، playing musical instruments اللي هي بيعزفوا على الآلات الموسيقية. هلا هو مطلوب منا هون نشوف number of hours watching TV. طبعا قد ايه بيحضروا تلفزيون بالاسبوع، اللي هي 7 hours. شو الرياضات اللي بيقوموا فيها؟ عندنا كثير رياضات انذكرت، عندنا تنس، عندنا volleyball، عندنا basketball. شو ال hobbies؟ شو الهوايات؟ طبعا في فرق بين الهواية وال talent. ال talent الموهبة، تمام؟ Hobbies هواية. الهواية إنه هم collecting stamps، يجمعوا الطوابع وال coins العملات وال badges وإلى آخره. نيجي عند هذا السؤال، بده إيانا بس نكتب المعاني لهدول التعريف. أول وحدة معنا إياها هي a marked out area of ground on which a sport is played. منطقة مخصصة، محزز عليها إشي، on which a sport is played، حيثما تلعب الرياضة، أكيد هي ال pitch، الملعب. Someone who makes sure that the rules of a sport are followed. شخص بيتأكد، شاني makes sure، يتأكد من إنه ال rules، القواعد الرياضة عمالها عم تتبع، are followed، اللي هي referee، اللي هي الحكم. The object that the players must hit the ball over in games like volleyball. يعني الأداة يلي اللاعبين بيستخدموها عشان يضربوا الكرة من فوقها، شو هي؟ أكيد النت اللي هي الشبكة. 4. A Japanese sport، لعبة يابانية، in which you must throw your opponent to the ground. لازم يعني تدفع عدو، يعني ال ال مش العدو، الخصم، يعني الفريق الثاني، الفريق اللي بيلعب ضدك على الأرض، هي الجودو. 5. A specially shaped piece of wood or metal that you use for hitting the ball in games. بيحكي لي هي عبارة عن أداة معدنية خشبية تستخدم لأنك تضرب الكرة في اللعبة، أكيد هي ال racket اللي هي المضرب. هاي مراجعة، المفروض تكونوا عارفين هدول الكلمات. The person who makes sure that the players obey the rules in tennis. مين هو الشخص اللي بيتأكد إنه اللاعبين obey معناها مش يطيع، إنه ما بقدر أحكي يطيع القواعد، إنه هو ملتزم بالقواعد، ملتزم بالقواعد بكرة التنس، اللي هو ال umpire. 7. An area made for playing games such as tennis. مين هي المنطقة المخصصة للعب كرة التنس؟ هي ال court، مش ال pitch، ال pitch لكرة القدم. 8. A game for two people or two pairs of people who use a racket to hit a ball over the net. يعني شخصين عم بيلعبوا بيستخدموا المضرب ليضربوا الكرة، شو هاللعبة؟ أكيد هي التنس. بس ظبطت لكم هاي الكلمة لأنه كتبتها بالغلط. دقيقة شوي. Okay، يلا نروح على كتاب ال activity book. بصفحة 45. Choose the correct answer، يعني نختار الإجابة الصحيحة. 1. In football you can't hit the ball with your hand، يعني أكيد ممنوع ترمي الكرة بإيدك بكرة القدم، فهي can't. 2. You don't have to use your mobile phone on a plane، يعني مش ضروري تستخدم تليفونك بالطيارة، يعني في أيام ناس بيستخدموا عادي وفي ناس لا، لأنه هي مش جيد إنك تستخدم التليفون جوا الطيارة. 3. You can't use physical violence in sports. شنو physical violence؟ Physical معناها جسدي، violence معناها عنف. بقول لك هون أنت مش لا يعني ممنوع تستخدم العنف الجسدي بالرياضة، فهي رح تكون can't. Number 4. Football players of the same team، يعني لاعبين كرة القدم من نفس الفريق لازم إنهم يلبسوا نفس ال kit، يعني نفس الطقم، نفس الزي الرياضي، إذا رح تكون have to. 5. In beach volleyball، يعني بالكرة الطائرة اللي بتكون على الشاطئ، هون أنت إنك ترتدي الحذاء هو إشي راجع لك، أنت حر، بدك تلبس الحذاء البسه، ما بدك تلبس الحذاء ما تلبسه، فهو مش ضروري، يعني don't have to. هيك بنكون خلصنا مراجعة لهاي الوحدة. So guys, I wish you the best of luck, and if you have any question just write it down. Goodbye.